حلقتنا اليوم عن النقوش راح تكون مشبعة بالأمثلة. صح معي واستمتع بالتغذية البصرية. المخ البشري بطبيعته بيحب الزخارف والنقوش. ليش؟ لأنها سهلة التوقع وبتشعر المخ بشكل غير مباشر بالاطمئنان، لأنه قادر على توقعها وبتخليه يدور على البدايات والنهايات لإلها. وعشان نقدر نتعامل مع النقوش لازم نعرف أنواعها. في عنا نقوش طبيعية زي اللحاء، زي لحاء الخشب، زي خلية النحل. في زخارف ونقوش جرافيكية، في زخارف متكررة وفي زخارف غير متكررة. في نقوش خطية، في نقوش بزاوية، في نقوش نقطية، وفي نقوش هندسية، وفي نقوش نباتية، وفي نقش احنا دائما بنتعامل معه في التصميم الداخلي اللي هو البلاط الشامي او بالانجليزي بسموه السيمنت تايلز. طبيعة النقوش بتكون إما مريحة للأعصاب، بتكون هادية بألوان هادية، أو بتكون بطبيعة انفعالية، بتكون درجة حرارة الألوان تبعتها عالية، وبالتالي بتزيد الانفعال عند الشخص المتلقي. في عنا كمان النقوش الهندسية بتعطي دائما شعور بالصلابة والقوة لأنها دائما بخطوط وزوايا حادة. النقوش المنحنية دائما بتعطي إحساس النعومة والليونة، على عكس الهندسية اللي بتمثل القوة والصلابة. في عنا كمان النقوش النباتية، غالب استخداماتها بغرف البنات، بالإضافة لاستخدامها في غرف الضيوف وفي المطابخ. طبعا لأنه النقوش كثير مهمة في التصميم الداخلي لازم نعرف كيف نتعامل معها وكيف نستخدمها. وعشان نستخدم النقوش بالطريقة الصحيحة لازم نأكد على الستايل اللي احنا بنتعامل معه. يعني هل احنا بنستخدم الستايل الكلاسيكي، الكونتمبوراري، المودرن، تراديشنال؟ اذا كنا بنستخدم المينيمال او الاسكندنافي، نحاول دائما لانه مينيمال نحاول دائما نستغني عن النقوش ونستبدلها بالملامس. يعني اخلي الملمس نفسه يكون فيه نقشه بدل ما انه تكون رسمه جرافيكيه واضحه. طبعا بالتاكيد ممكن استخدم نقشه واحده على الاقل، يعني عشان اظهر جماليات منطقه او منطقه ثانيه، او اخفي عيوب منطقه، لانه النقوش بتعرف اهم اهدافها اظهار جمال واخفاء عيوب، لأنها شكل جرافيكي وبيتكرر لأكثر من مرة. في عنا أساليب الميد سنتشري والكونتمبوراري والاندستريال. هذا دائما بيستخدم نقوش هندسية. طبعا في الغالب أو في معظم التصميم نستخدم نقشة واحدة، ممكن يستخدمها المصمم بأحجام وألوان مختلفة، لكن المحصلة تكون نقشة واحدة لهذول الأساليب الثلاث. في البيوت الساحلية أو خلينا نحكي الستايل الساحلي نستخدم نقوش التشيفرون أو الزجزاج، طبعا بألوان قريبة من البحر عشان طبعا تحافظ على البيئة اللي فيها هذا المكان. إذا كنا بنتعامل بالتصميم تبعنا بأسلوب الشاب شيك بنراعي دائما نستخدم النقوش تبعتنا بألوان الباستيل اللي هي الألوان الفاتحة أو غير مشبعة اللون، بالإضافة لإمكانية استخدام النقوش النباتية كمان في المكان. وفي عندنا كمان الستايل البوهيمي. الستايل البوهيمي الحلو فيه انه بيخلينا نختار اي نوع واي شكل واي لون للنقوش، وبيسمح لكل النقوش بوجودها. ولكن بنهاية الفيديو راح احكي لكم عن قاعدة معينة نحكم فيها النقوش المتعددة وكثيرة الالوان في التصميم الواحد عشان ما تعمل تضارب. مبدئيا البوهيمي بيقبل اي نوع واي شكل من النقوش، بيقبل النباتي، جلود الحيوانات، بيقبل الهندسي، بيقبل الاشكال الجرافيكيه المعقده، بيقبل كمان الساوث ويسترن، بيقبل الايكات، الموروكان، بيقبل الارابيسك، بيقبل الترايبل وما الى ذلك. الستايل الانتقالي بياخذ نمطين، بياخذ نمط الهيرينج بون والجريكي. الستايل التقليدي او التراديشنال بياخذ الزخارف الخطيه والزهور، بياخذ البيزلي بليد او الكروهات والتويل. اذا كان تصميمنا عباره عن فارم هاوس او بيت مزرعه او كوخ ريفي برضو بنستخدم البليد او الكروهات او التارتان، بنستخدم التشيكس او ما يشبه الشطرنج، وبنستخدم التشينز او النقوش الزهرية. من خصائص طبعا الزخارف او النقوش اللون. النقوش الغامقة بنستخدمها في المناطق الواسعة عشان نخفف الشعور بالمساحة الكبيرة ونسيطر عليها، والنقوش ذات الألوان الفاتحة بنستخدمها بالمناطق الضيقة عشان تنسينا الشعور بالفراغ الضيق. وطبعا النقوش ذات الألوان الصارخة أو الحادة أو الواضحة بنطعمها دائما مع الألوان المحايدة، زي ما حكينا بحلقة الألوان. دائما الألوان الصريحة بنطعمها بألوان محايدة عشان نخفف من تأثيرها وحدتها. من خصائص النقوش كمان الحجم، النقوش الكبيرة والنقوش الصغيرة. مهم جدا اني استخدم النقوش
الكبيرة في المناطق الكبيرة، لسبب مهم جدا. للجدران والمساحات الصغيرة ما استخدم فيها نقوش كبيرة عشان ما يقدر المتلقي على عدهم واحصائهم، لانه اذا عدهم واحصائهم راح بسرعة يشعر بضيق المكان. على الكنب والمخدات إذا بدي أستخدم أكثر من نقش لازم أتبع قاعدة 60-30-10، بما معناه أنه 60% من نقش معين، 30 من الثاني، و10% فقط من الثالث. لأنه إذا استخدمنا بنفس النسب، مثلا خلينا نحكي 30-30-30 أو 35-35-35، ليش بكمل المية بضل 30، بسرعة راح نشعر أنه في تضارب في النقوش وبطل في متعة بصرية. فبالتالي نستخدم قاعدة 60-30-10 بحيث انه يكون احد النقوش تأثيره اقل على المساحة اللي مستخدمين عليها النقشة هاي او الزخرفة هاي. واذا اجينا نحكي على النقوش باستخدامها بالنسبة للفراغ ككل، لازم هاي النقوش ما تتجاوز 40%، لانه اذا تجاوزت 40% راح نشوف انه المكان معجق، مش عارفين نفهمه، ما فيش اشي اسمه كانفاس، يعني ما فيش خلفية صار عليها هذا التصميم، لانه صار التصميم تبعنا كله نقوش، كله مواد مهمة، كله عناصر مهمة، كله تفاصيل، كله الوان. فبالتالي لازم نراعي انه النقوش تبعتنا ما تزيد عن 40% بالنسبة للاطار المرئي من هذا التصميم. يعني لو انا حسبت نسبة 40% مثلا في صالة معينة، ممكن 40% هاي موجهة فقط في واجهة واحدة. بالتالي أنا لما أقعد وأطلع على الواجهة بشوفها 100% معجقة ونقوش، لا، المفروض إني أوزع بكامل المساحة، بحيث من أي زاوية أنا بطلع فيها على هذا المكان ما أحس إنه النقوش زادت عن نسبة 40% أبدا، وأحافظ على هاي النسبة موزعة بكامل أرجاء الغرفة أو الفراغ اللي بصمم فيه. عند استخدامنا للنقوش لازم نراعي هاي القواعد اللي راح أحكي فيها، وأنتوا اعتبروها نصائح لكم. النصيحة رقم 1: حاول دايما تلتزم بالنقوش اللي بتمثل الحركة الفنية اللي أنت بتشتغل عليها، زي اللي حكيناه قبل شوي. يعني إذا في عندي حركة كلاسيك أستخدم النقوش الخاص فيها، إذا عندي حركة كونتمبراري أستخدم النقوش الخاص فيها، بوهيميان وما إلى ذلك. إذا لجأت لنوع مختلف راح ألاقي إنه التصميم تبعي تضارب وبطل له مغزى معين أو مفهوم واحد، صار كثير معوم وبطل له شخصية. لازم أضفي عليه الشخصية بإني ألتزم بهاي التفاصيل اللي حكينا عنها قبل شوي. برضو كمان من النصائح اللي ممكن ننصحها للمصمم عشان يستخدم النقوش، يستخدم دائما من عائلة واحدة. إذا كان بيستخدم نقوش خطية يضل مع الخطية، إذا كان نقطية مع النقطية، إذا كان رسمات هندسية أو خطوط هندسية يكون مع الخطوط الهندسية، من كاروهات وشيفرون وما إلى ذلك من نقوش هندسية. دائما نتذكر إنه في مدخل البيت في عنا سجادة الرنر، استخدم عليها نقوش بتعكس شخصيتي أنا، إيش بدي أحسس الزائر وهو داخل على البيت من خلال هاي الرنر، بصورة أو بنقوش بتعكس شخصيتي. برحب فيه بطريقتي، بفرجيه الألوان اللي أنا بحبها، بفرجيه طابع التصميم كله من خلال هاي الرنر. فدائما نستخدم الرنر لإظهار شخصية المصمم عند الدخول إلى الفراغ. والنصيحة رقم 4: في غرف الجلوس في الخلفية أو في الجدران أستخدم دائما نقوش بألوان هادية وخطوط هادية كذلك. ليش؟ لأنه الجدار هو عبارة عن خلفية العمل الفني أو خلفية التصميم اللي أنا بصممه، فمش معقول أخلي المتلقي ينسى التصاميم وينسى الأثاث، ينسى القطع الموجودة، ينسى الإكسسوارات، وأخليه يركز فقط في الجدار. بالتالي أخلي الجدار تبعي أنا فاتح أو بلون بسيط غير ملفت، خطوط بسيطة، وبخلي المتلقي يركز أكثر على العناصر الصغيرة كالمخدات، الإكسسوارات، الكنب مثلا، السجادة ممكن في الوسط، وأبعد نظره قدر الإمكان عن الخلفية، وخلي الخلفية هي بس هدفها تعمل بليندنج للتصميم بشكل عام. النصيحة رقم 5: إذا استخدمت مطبخ بلون واحد، خلينا نحكي بيجيات أو أبيض أو رصاصيات، أخليه كامل جراي أو كامل وايت، وبخلي الباك سبلاش تبعي بنقشة أنا بحبها. طبعا النقشة هيك صارت مفتوحة، بس نراعي توافق الألوان تبعت المطبخ مع النقشة فقط. غير هيك أنا معي الخيار مفتوح، يعني ممكن أعمل هندسي، ممكن أعمل
تشيفرون، ممكن اعمل نباتيه، ممكن اعمل زهور وما الى ذلك. النصيحه رقم 6: بغرف النوم مهم جدا انه استخدم نقوش تساعد على الاسترخاء. دائما غرف النوم انا ما بحبذ انه نستخدم الوان صارخه، واكيد نقوش بتحمل الوان صارخه او نقوش عملاقه، لا دائما نركز مع النقوش بقياسات صغيره، بالوان هاديه، بخطوط واضحه، وممكن اشكال هندسيه، ممكن كمان نباتيه وورود، ولكن بالوان فاتحه وهاديه ومريحه للعين عشان نساعد على الاسترخاء طبعا، وهو الهدف الاسمى في غرف النوم. كمان الحمامات اذا استخدمنا انواع واشكال مميزه من النقوش والزخارف بتساعد انه تزيح عين المتلقي عن جوده القطع المستخدمه داخل الاثاث. وبس هيك، ان شاء الله يكون الفيديو خفيف لطيف عليكم. اذا عندكم اقتراحات لاي فيديو ثاني انا برحب بهذا الاشي اكيد. كنت معكم انا محمد المغربي، ونشوفكم على خير. سلام.